اخر تنبيه سينو تشعل البلاد، المحمد الغنوشي واللي مبصع فؤاد. تعرفش علاش لنا عليكم من قمنا، ولا نعطوك 20 سنة باش تفهمنا. نحبوا سيادة شعبية مش نظام ديكتاتوري، حكومة انتقالية من غير تجمع دستوري. طالبوا بالمساواة بين جهات الجمهورية، المدخيزاق تعطوا خدمة والبطة تعطوا شهرية. ومش مزية مالا قولي علاش حطوك، لازم تاخو العبرة من الدكتاتور اللي طيحوا الفيسبوك. اللي صاير الكل جرتكم انتوما يا حكومة، وليناش نعسوا عالحومة. نطالبوا بجمهورية ثانية عالراس والعين، رد بالك تخمم تعاود سيناريو 87. كنا فايقين من البطال للشهر، حاجتنا برجال في السلطة كيف رشيد بن عمار. ايه نرضى نتشنق على كلمة الحق، ما اقسم بالله قصرك ما يتحرق. اسمي جيتو انا كانت تحب اقرا الوصايا، مسيو ما تخوفنيش 10 ملايين راجل ورايا. رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. باسم الشعب نطالب بمحاسبة الناس اللي تغال، لازم يرجع حق الشهداء اللي ماتوا في المظاهرات. محاسبة الإدارات والإطارات، تحقيقات ومقاضات. عمار 404 تتبع ومحاكمة زين الفاسقين. فماش ما ترجع الفلوس متاع 26 استنطاق ضباط الميليشيات، والتحقيق مع لجنة الفرز اللي غشت في الانتخابات. هذا نهار الحساب الاي مسؤول كذاب، اللي غلى علينا الخبز واللي نزعومنا على الحجاب. اللي سكر الباب في وجه الحوار مع الشباب، وسي طالب بالجيش باش على الحكم يعمل انقلاب. طالب بالحزب الحاكم باش يخلي البلاصة، والتحقيق في كل رصاصة خرجت من يد القناصة. والرقاصة تتضرب لين تتسلب، لين الحاجة ما ترجع ل 1500 كيلو. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. محقنا الدكتاتورة في وقت قياسي، مواطن عادي ما يتابع حتى تيار سياسي. ناس ولت في بعضها تواسي باش فكينا الحرية. لوغ نطالب التيتر يتعدى في القناة الوطنية، ومش مسية هذه الديمقراطية. وفات المسرحية قادة الذات متاعهم وافي، نكونوا شرارة تشعل الأمة العربية. مسير الزينة لازم يكون مسير مبارك والقذافي. طالبوا الحكومة باش ترفع في الأجور، ونطالبوا بلجنة مستقلة تعمل تنقيحات في الدستور. تسكاني ميزانية البلاد وتعمل ميزاجور. سيدي الرئيس نعرف لي انت مذعور، نعرف روحي قلت الحق ومستعد باش نتضرب. كلامي للرئيس الحالي زايد نحكي على الهرب. ابعث ميليشياتك باش تقتلني في فوشانا، ماتوا 100 شهيد خلي باش ما نموتش انا. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. على رجال الكرامة لقينا صدرنا للكرتوش، كانت تقول عالشعب شباب سيسيغ ما تعرفوش. حبوا المواطن بكوش، خبز معاكم ما ياكلش. سراق سقاط حاشا لي ما يستاهلش. جيتو انا 2011 اخر تنبيه سيدي الرئيس.